صحابي. باين. كولا كوكا كولا. شكون هذا اللي معاك؟ جوزها لي قولها قال. Hola كوكا كولا يا حبيبي. اه يا حبيبي. Hola كوكا كولا واش Alger راك معروف في برشلونة Alger. يا Alger برشلونة قاعد تحب. برشلونة راك داير حاله في اوروبا. هاك داير حاله. Alger. اسمع. تاكد لي انا برشلونة ونعطي لك وحده نحاسه تدور بها. عجبتني اللي قلت لها اعطيني بيسي. يا اعطيني هذيك الروسية نهضر معاها بالعربية يا الزبدة. نهضر معاها إيه، بالعربية. احنا الروسي، اسمع، احنا الروسي يديروا فينا الخير، احنا اللي ولاد قحب. دوكا يا ولينا زكي ولا اللي يمشي ليه يقول لي وراه زكي. قول لي علاش ما جبت. les hommes يا راك معروف يا زكي. يقولوا لي علاش ما جبت زكي يا. راك تشوف. يا عزيز واش راك؟ Ça va؟ Les hommes يعطيك الصحة plaisir. عزيز راك تسمع زكي؟ واش خو؟ ديك الناس قاعد تحوس عليك يا اخو برشلونة يتلاقى بيقول لي وراه زكي. اشبع قول له وديتك تحوس في بجاية، هو ديتك الحبس. انا كنت بدك تحوس في بجاية. داني للحبس. الصحبة تاع زكي داني للحبس. قال لي Alger. هذا مهم. ديكي bon. هذا زبل. Alger راك كيف الزبل يا Alger. وانا تبوا الحق لا، لا، لكم يا اخو يدخل لكم. يا اخو اسمع، اسمع يا اخو هنا عايشين في الزبل كيما تقول، تسمى كيفو الزبل كي نكونوا في l'Europe كيفو حاجة. لا Alger Alger راهم يلحقوها لكم مخلطه بالباستيات مخلطه بالكاشيه ماشي كيما تكيف في الدنيا. يا اخو انا معليش يا اخو. تاع الملوك تاع الملوك حين تكمي حين تغدا حين تزت لي كنشوف نجوم مزيان بعدها. يا اخو تكيفت البطة انت ولا ما تكيفش؟ طالع عليك. تاع بولينا وغليها ماشي كيف كيف. I talk to you for me. يا ياسين صاحبك ما تكيفش البطة يا اخو، تسمى ما تكيفش. How are you? You speak English? Yes. Where you from? You live here? Yes. Oh, that's great. Since when? Oh yeah. Since when you're living here? 3 years. عينيا. You speak Spanish? I talked to a Latina in the first.